الحمد لله الذي شرع لعباده التقرب إليه بذبح القربان، وقرن النحر بالصلاة في محكم القرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الفضل والامتنان، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله أفضل من قام بشرائع الإسلام، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المؤمنون، سنذكر اليوم إن شاء الله عن فضل صوم عرفة وفضل الأضحية، فاتقوا الله واعتصموا بحبل الله وتمسكوا بسنة الحبيب رسول الله صلى الله عليه وسلم، واعلموا أن ما مضت ساعة من عمركم بلا عمل صالح فأنتم مغبونون فيها، ألا وإنكم في أيام أقسم الله بلياليها في الكتاب وأيام عظم الله شأنها فقال: والفجر وليال عشر والشفع والوتر. قال المفسرون: أقسم تعالى بالليالي الفاضلة المباركة وهي 10 ذي الحجة، لأنها أفضل أيام السنة، ولأنها أيام الاشتغال بأعمال الحج، فلهذا صيام أيام العشر مشروع، وصيام يوم عرفة ثابت في 9 من ذي الحجة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. فهنيئا للصائمين، لأن معناه أنه يكفر ذنوب الصائمين للسنتين، والمراد بها الصغائر، وإن لم تكن صغائر يرجى التخفيف من الكبائر، فإن لم تكن رفعت درجات. ألا فلنحرص على هذا الصوم، ألا فلنرغب آباءنا وأمهاتنا وأولادنا وإخواننا فيه. والأضحية يا عباد الله واجبة على كل حر مسلم مقيم موسر في يوم الأضحى عن نفسه وعلى المحتاج إذا اشترى بنية الأضحية. قال الله عز وجل: فصل لربك وانحر. قال الإمام النووي رحمه الله: اختلف العلماء في وجوب الأضحية على الموسر، فقال الجمهور: هي سنة في حقه، إن تركها بلا عذر لم يأثم ولم يلزمه القضاء. عباد الله، إن الأضحية لها أهمية كبيرة، وهي عبادة قديمة. فعن زيد بن أرقم رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، ما هذه الأضاحي؟ قال: سنة أبيكم إبراهيم عليه السلام. قالوا: وما لنا منها؟ قال: بكل شعرة حسنة. قالوا يا رسول الله، فالصوف؟ قال: بكل شعرة من الصوف حسنة. أيها الإخوة المؤمنون، للأضحية شرائط أيضا، فيقول العلامة الكاساني رحمه الله أنه من شروط الأضحية الإسلام، فلا تجب على الكافر لأنها قربة، ومنها الحرية فلا تجب على العبد، ومنها الإقامة فلا تجب على المسافر، ومنها الغني فلا تجب على المحتاج إلا أن يشتري بنية الأضحية فتجب. أما وقت وجوب الأضحية يا عباد الله فهو أيام النحر كلها، فلا تجب قبل دخول الوقت. وأيام النحر 3: يوم الأضحى وهو يوم 10 من ذي الحجة، 11 و12، وعند بعض الأئمة 13 أيضا، وذلك الوقت يبدأ من بعد طلوع الفجر إلى غروب الشمس. قال الإمام النووي رحمه الله: وأجمعوا على أنها لا تجوز قبل طلوع الفجر يوم النحر، ويدخل وقتها إذا طلعت الشمس ومضى قدر صلاة العيد وخطبتين، فإن ذبح بعد هذا الوقت أجزأه. ويفرق الأحناف بين أهل القرى وأهل الأمصار، فلا يدخل الوقت في حق أهل الأمصار حتى يصلي الإمام ويخطب،
فإن ذبح قبل ذلك لم يجز، وذلك لقوله صلى الله عليه وسلم: من ضحى قبل الصلاة فإنما ذبح لنفسه، ومن ذبح بعد الصلاة فقد تم نسكه وأصاب سنة المسلمين. فاتقوا الله يا عباد الله، واختاروا الأضحية لقيام الفريضة، ولأن ذلك من تعظيم شعائر الله، وتعظيم شعائر الله هو من التقوى. وحذروا أنفسكم من الوعيد، كما جاء في الحديث الذي رواه الإمام ابن ماجه رحمه الله تعالى عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان له سعة فلم يضح فلا يقربن مصلانا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا عباد الله، هنا في الأضحية أحكام أخرى، منها أنه لا يجوز بيع شيء من الأضحية لأنها بالذبح تعينت لله بجميع أجزائها، ولهذا لا يعطي الجزار منها شيئا على سبيل الأجرة. فعن علي رضي الله تعالى عنه قال: أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أقوم على بدنه وأن أتصدق بلحمها وجلودها وأجلتها وألا أعطي الجزار منها. قال: نحن نعطيه من عندنا. رواه مسلم رحمه الله تعالى في الحج. أيها المسلمون، اعلموا أنه يسن للرجال والنساء والكبار والصغار تكبير الله عز وجل: الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر ولله الحمد، وذلك بعد انتهاء كل صلاة مفروضة. ويبدأ وقت هذا التكبير لغير الحجاج من فجر يوم عرفة إلى صلاة العصر من آخر أيام التشريق. ألا وصلوا وسلموا عباد الله على خير البرية نبي الرحمة صلى الله عليه وسلم، فقد أمركم الله سبحانه بذلك في محكم تنزيله قائلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان وزمان يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان وزمان يا رب العالمين. اللهم طهر المسجد الأقصى من اليهود الغاصبين. اللهم طهر المسجد الأقصى من اليهود الغاصبين. اللهم انصر المجاهدين. اللهم كن لهم على الحق مؤيدا ونصيرا ومعينا وظهيرا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم، ووفق ولاة أمورهم للعمل بكتابك وبسنة نبيك.
اللهم من أراد ببلاد المسلمين سوءا فاشغله في نفسه، اللهم من أراد ببلاد المسلمين سوءا فأشغله في نفسه يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. فأقيموا الصلاة.